المواضيع. وشكرا. ان شاء الله البرنامج هذايا موجود للسيالة للجمع وللتجميع وللباطني كذلك، مع العلم انه في المشارف اللي ما زارش مره اخرى يحول زيارتها خلينا. مشاهدي صوت الساحة التونسي، عسلامة ومرحبا بكم. اليوم حاضرين لمواكبة فعاليات الندوة العلمية اللي تنظمها جمعية البحوث والدراسات في الذاكرة بسوسة. الندوة انتظمت تحت شعار الطبيعة والماء بمركز الثقافي الجامعي يحيى بن عمر. أبرز المدخلين والحاضرين في هذه الندوة وشنو قالوا حول أهمية المياه وندرتها، تابعونا في الروبورتاج التالي. الطاقة الشمسية اللي هي الكهرباء، الطاقة الكهربائية، علاش لا الماء؟ علاش ما يكونش الماء؟ معناها هو سيبفونسيون تعطيهم المساكن. دونك تجاوبوا معنا الحقيقة مع سي عبد الله الفقير وثلة من الجمعيات اتصلنا فيه، اعطيناه الرابورات الكل الموجودين عندنا في الجمعية واستجاب لنا، وان شاء الله هذا المكسب الوحيد الموجود. بالنسبة للندوة هذه نحن نعرفوا منذ 2005 منذ 2005 كانت الجمعية هي الوحيدة التي تقوم بالاحتفال هذا، لكن توا والحمد لله بعد قداش عام ولاو عديد الجمعيات ومنها الوزارة اللي استفاقت مؤخرا وولات تحتفل بهذا، مع العلم أن ما ناخذوا حتى من الليل ناس اخرين ولاو يجريوا باش ياخذوا الفلوس، الحمد لله نقوموا بامورنا عاديه وما ناخذوا حتى من الليل من اي طرف كان. هذا إلى جانب هذه اللي يهمنا الكمية، إلى جانب من النوعية، نوعية المياه وتلوث المياه، ونعرف من المياه هو الناقل من السموم والجراثيم والأمراض المتعددة. Présenter quelques recommandations pour l'aménagement, pour pallier à ce problème sérieux qui se pose. جمعية البحوث والدراسات في ذاكرة سوسة هي جمعية تهدف إلى تثمين التراث الطبيعي والتراث المادي واللامادي والتراث خاصة التراث الطبيعي. في هذا الإطار كل عام مدة 2005 وهي الدورة 14 اليوم العالمي للماء تقوم به الجمعية الاحتفال كل عام 22 مارس. من أهمية الإنجازات الجمعية هي محافظة على التراث وخاصة التراث الطبيعي اللي هو يهدد، خاصة المدة الأخيرة قاعد تهدد في الانقراض التام الموجود عندنا. جمعية البحوث والدراسات في ذاكرة سوسة هي قامت بتثمين وترميم السفرة النقابة في الجبلات العربي، هي ماجل في وسط المدينة، سيتيرن دو. قامت بعدة آبار، حفر آبار خاصة في حديقة الحيوانات اللي هي بارك شارنيكول لتوفير المياه في السيتيرن والفونتين الموجودة. كان الحضارات السابقة تعمل نظام مائي متكامل فيه لي سيتيرندو وفيه لي زاكودوك هذوما، وفيهم ياسر حاجات اللي هي تنجم تكون فائدتنا. دونك هذوما هما المشاكل الموجودة، خاصة لازم نحافظوا على الطبيعة لتوفير المياه. كما تعرفوا معناها الأهمية الكبرى اللي يكتسيها العنصر المياه، خاصة مياه الشرب ومياه الري. والإشكال أنه كما تعرفوا زادة أنه تونس هي تحت خط فقر الماء، لأنه في حسب لي نورم نتاع لافاو أنه كل شخص عنده 1000 متر كوب في السنة في الشخص، احنا وصلنا أقل من 400 متر كوب في الشخص. دونك احنا عندنا إشكالية نتاع معناها ندرة المياه، وكذلك زاد الإشكال نتاع التغيرات المناخية كما تلاحظوا معناها ما عاد شكل الأمطار اللي كنا نشوف فيها قبل، وزاد بتاتر حتى استغلال المياه سواء في الري وسواء في استغلالنا، لأنه معناها تغيرت حتى استهلاكنا للمياه، خلى أنه العنصر هذايا مهدد بطريقة كبيرة، وخاصة في الاستغلال المفرط. هو اليوم العالمي للمياه اليوم نحتفلوا به، إلى جانب زاد كيف هو اليوم الوطني للمياه، وموضوعه هو كيفية تسخير الطبيعة من أجل المياه بحكم أهمية المياه
على مستوى عالمي كذلك على مستوى وطني، ونعرفوا معناها المياه سواء في القطاع معناها الفلاحي ولا معناها بالنسبة زاد كيف ما صالح للشراب وأهميته معناها في الحياة ككل. إذا حتى المستوى عالمي قاعدين نعيشوا معناها في تغيرات مناخية، فما ندرة تاع مياه في بعض المناطق، وفما معناها حتى فيضانات اللي هي تسبب معناها في كوارث ومآسي في بعض المناطق الأخرى. اليوم في حدته تحسيسي أكثر منه هو يوم علمي وتحسيسي وتوعوي معناها للمواطن. صحيح الدولة معناها قاعدة تحد في استراتيجيات وعندها استراتيجيات وقاعدة تحين حتى في بعض الاستراتيجيات، ونجي نقول اليوم هو حاجة معناها ملحة وأكيدة وضروري معناها باش نسعوا ونحطوا معناها استراتيجيات وندخلوا معناها في التنفيذ، خاصة في التحكم بالمياه على المستوى معناها المدن. هو تحسيس المواطنين العاديين في توفير المياه والحفظ على المياه راهو ما يجيش بجمعية أو جمعيات، كما قلت أنت لازم استراتيجية تعطيها الدولة باش تكمل المشوار هذا. احنا نقوموا جست بالتحسيس لدى المؤسسات العمومية اللاهية بهالقطاع هذايا خاصة المياه، وخاصة نحن نشاركوا دائما وابدا المؤسسات الفلاحة، السناد، الانبيول، وكالة المحيط، البيئة، ونجيبوا جمعيات ونجيبوا فلاحين، الاتحاد الفلاحين، نجيبوا الأطفال نحسوهم. هذا ما قمنا به من دورة من 2014. أما آخر حاجة عملناها هو اجتماع بمقر الوزارة مع السيد الوزير الفلاحة سمير بالطيب، وقلنا له احنا كل عام نعملوا رابور متاعنا، هو التقارير السنوية نبعثوها للأمم المتحدة، والتقارير نبعثوها للسي ار دي الفلاحة. قلنا له من 40 توصية برك نحبوا توصية برك سيد الوزير، هو كيفية أعطاء منحة للمواطنين يكونوا يتوفر فيه الماجل والليسيتيرن دو. يعني كل ما ثم معناتها بلاصه غنيه بالماء غادي وين ثم التعمير. من بعد ثم معطيات اخرى كانت تحدد التعمير اللي هي القرب من البحر لتوفير معناتها التجاره والعلاقه بالموانئ والبحر. احنا في منطقه الشريشيره، معناتها كما قلت تحكي قريبه منا ثم ملاحه الجرين لهنا اللي هي معناتها ملاحه مهمه معناتها ضغط الماء. هذاك علاش احنا معناتها في المنطقه هذه عندنا الاكتيف نتاع الشريشيره. الاكتيف نتاع الشريشيره تاريخ انشائه مش مضبوط، ولكن على الاقل نعرفوا انه هناك اكزيستونس دو لاكتيف اللي في بيزنطيه نعرفوا انه موجود. هذا من الناحيه التاريخيه. لا لانه علاش؟ لانه كيما الاكديك نتاع كرتاج البيات وقت اللي جاوا استغلوا المنشات المائيه القديمه، ما ينفعش هو يبني في اكديك جديد الوغ هو عنده اكديك ينجم يعمل له ترميم ويعاود يستغله. احنا في الاكديك نتاع شرشيره تذكروا المصادر العربيه الاسلاميه، البكري مثال يذكروا انه لا ومعناتها يقول وجود الاكديك، يعني هذا ياكد انه الاكديك تم استعماله في الفتره الاسلاميه.